شو هذا؟ ما نحن يوم الاربعاء محكمتنا صح؟ لما جاش فضوات طاخ خرس. صحيح. راح يجي انا كنت اقول لك انا محكمة بيجي. انا محكمتين. لان ابوك هدد الشيخ تبعه. هدد كفيله، هدد كفيله. ايوه الدفاع المدني والله زي الارنب طلع فيه هيك من تحت لتحت. رن علي ابوي، رن بقول له في المحكمة، بقول لي شو اجى الطاقة؟ قلت له اه هيو قبالي قطار السمك. طبعا عليه تليفون، ليش سوي؟ انا من عيوني انا بس اخلص بديش مشاكل.